السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا نعمل مخلل رمضاني مشكل. مفيش سفرة في رمضان بتخلى من المخلل، واحلى مخلل المخلل المشكل. يلا نعمله بطريقة سهلة وسريعة، نقول بسم الله ونبتدي. اول حاجة معايا تشكيلة خضار، اي خضار تحبي تاكليه مخلل هاتيه. زي ما انتوا شايفين جبت اللفت، لقيته طازة كده وحلو جدا. طبعا جبته نقعته من الطينة بتاعته 10 دقايق ربع ساعة، وبعد كده غسلته بالفرشة ونضفته وخليته زي الفل زي ما انتوا شايفين. وجبت الجزر رخيص، الكيلو ونص ب10 جنيه. وجبت كمان خيار وليمون، الليمون غالي فجبت كمية صغيرة بصراحة، جبت نص، حطيت نص وسلقته ونص خليته بقى عشان للسلطة. وجبت بصل وجبت كرنبيط، ومعانا طبعا البصل ومعانا كرنبيط. اخدت البصل، جبت بصل ابيض، حطيت البصل في بوله وحطيت الكرنبيط في بوله. بعد ما قطعته وردات صغيره الكرنبيط، ورشيت عليه شويه كمون حصى وشويه ملح. والبصل حطيت عليه معلقتين خل ومعلقه ملح. وهغطيهم بالميه المغليه، الميه لازم تكون مغليه. اغطيهم كده بالميه واحط عليهم الغطيان وهسيبهم لغايه تاني يوم. البصل ممكن تعمليه قبلها بيومين، يعني البصل ممكن تسيبيه في الميه لمده يومين علشان خاطر يطرى معاكي، ما ياخدش وقت كبير في السوى. لكن انا قعدته يوم واحد، يعني عملته بالليل، جيت تاني يوم اخر النهار اشتغلت بيه. والكرنبيط نفس الحكايه. وابتديت بقى اقطع بقيه الخضار، اخدت اللفت وجبت القطاعه بتاعتي او السكينه وهنقطعه صوابع. لو عايزه مكعبات ممكن تقطعي، هتقطعي باي تقطيعه انت بتحبيها. قطعته صوابع زي البطاطس كده زي ما انتوا شايفين. ونفس الحكايه برضو جبت الجزر بتاعي. الجزر برضو رحت مقطعاه صوابع، او ممكن تقطعيه حلقات مدوره، بس يا ريت ما تخنوش قوي لان الجزر برضو بياخد وقت شويه في السوى. ونفس الحكايه الخيار برضو جبته ورحت مقطعاه حلقات، بس تخنت شويه لان الخيار بيستوى بسرعه. انا بقول لكم على الحاجات اللي ممكن تعمليها تخينه، ممكن ترفعيها علشان خاطر كله مش بياخد سوى واحد. وقطعي طبعا اشكال التقطعات اللي انت بتحبيها. بعد بقى ما قطعت كميه اللفت بتاعتي كلها، حطيته في بوله زي ما انتوا شايفين كده، ورشيت عليه معلقتين ملح كبار، واغطيه واسيبه بقى لغايه تاني يوم علشان ينزل الميه والسوائل اللي فيه. ده اللفت بعد ما سبته الليله كامله، شايفين نزل ايه السوائل اللي فيه. والبصل نفس الحكايه، بعد ما سبته شايفين سبته يوم كامل تري معايا. وممكن زي ما قلت لك ممكن تسيبيه يومين في الميه السخنه. كل ما بتسيبيه اكتر بيطرى معاكي وما بياخدش وقت كتير في السوى. هقشره زي ما انتوا شايفين كده، اشيل الجدر من فوق واشيل الديل بتاعه. كده الخضار بتاعنا كله زي ما انتوا شايفين جاهز معانا، الجزر والخيار، وهنحط عليه اللفت بعد ما غسلته. طبعا بعد ما نزل السوائل بتاعته غسلته تحت الحنفيه. واحط البصل، وكمان كنت سلقه ليمون. طبعا الليمون غالي قوي دلوقتي عشان كده مش عامله كتير، وانا كنت عامله معاكم وعندي ليمون مخلل. وهحط برضو الكرنبيط واقلب كل ده مع بعض. ونحط كمان الفلفل، انا جايبه فلفل حراق اخضر. هنعمل بقى المحلول الملحي، لكل لتر ميه عليهم 4 معالق كبيره ملح، ومعلقه صغيره سكر، وهنحط هريسه شطه. وكمان كان عندي فلفل الكوبي الحلو، برضو ضربته في الكبة وحطيت عشان يعمل لون حلو. وحطيت معلقتين خل بس، بصراحة عندي ما بيحبوش الخل، فأنا رحت حاطة معلقتين صغيرة. وطبعا المية بتاعت المحلول أنا حطاها من الفلتر، لو ما فيش فلتر بتغلي مية وتسيبيها لما تبرد خالص. واحط معاهم برضو جزر مبشور، ممكن ما تحطوش ده اختيار. هجيب بقى البرطمان بتاعي واملاه من المحلول اللي احنا عملناه ده. ريحته حلوة جدا، بجد ريحته حلوة جدا وهيطلع طعمه تحفة. شايفين شكل البرطمان؟ شكل البرطمان اصلا الوانه حلوة جميلة جدا. حطيت من فوق الوش كده رشة زيت صغيرة، ممكن برضو ما تحطهاش بس ده عشان ما يوصلهوش هوا. وعشان برضو اضمن حطيت كيس تلاجة وقفلت بالغطا كويس جدا. اهم حاجة ما يدخلوش هوا، لو دخله هوا هيبوظ منه. فاض مني شوية خيار كده صغيرين، جبت برطمان ازاز صغير ورصيت فيهم الخيار، وحطيت معاهم فلفل اخضر حراق، وحطيت نفس محلول الملح اللي احنا عاملينه. وهغطيه كله كده خالص بالميه. وبعد كده احط كيس تلاجة واغطي برضو بالغطا كويس جدا. المخللات اهم حاجة ما يدخلهاش هوا،
ويا ريت كل مخلل تعمليه بعد ما يستوى عايزه تحافظي عليه يقعد معاكي سنه، حطيه في التلاجة. عايزه تحافظي عليه حطي مخللاتك في التلاجة. شايفين شكله بجد يفتح النفس، الوانه حلوه جدا جدا، وريحته بقى الخلطه ريحتها حلوه قوي قوي. وهتاكلوه بقى ان شاء الله على رمضان وتاكلوه بألف هنا. يلا بقى هاتوا الخضار بتاعكم وابتدوا اعملوا المخللات عشان خاطر رمضان وبألف هنا. واهم حاجه ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو، اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.